لا لا، هذيك ما فيهاش l'iPhone، هذيك ما فيهاش iPhone هذيك. لا والله تفهمنا على cadeau. لا لا لا، ما فيهاش iPhone هذيك، عندك vrai ما فيهاش iPhone. حنعطيك زوج تحديات. تعطينيش زوج تحديات، تقول لك حنربحوا حاجه. لا لا، حنعطيك deux chances، deux chances مليحه، ما كاش. لا، اخطيني من دقيقه، انا بناكل شيبس، انا بنشرب لك شوي قطره، ما ندي 5 دقائق تقولي نكمل لك شيبس في دقيقه. ما فيهاش بزاف بصح، والله ما فيه بزاف، شوفي ما فيهاش، vrai ما فيهاش ما بزاف. فيهاش بزاف، نعم ما فيهاش بزاف، ما فيهاش. والله ما فيه بزاف، شبيك؟ بزاف، ما فيهش بزاف. جماعة الخير، وشي دقيقة دي؟ اسمع، او فرق بين معدة مرأة ومعدة رجل. انتم رجالة تقدروا، الله يبارك ما شاء الله، تاكلوا، احنا البنات لازم بالساس، sinon تروح الانوثة في الماكلة الشيبس. دخلنا دوكا في معدة رجل ومعدة مرأة. معليش، انا حاعطيك زوج تحديات. عندك التحدي الاول تاع الشيبس، التحدي ال deuxième. كتخمم فيه التحدي ال deuxième؟ لا، مش خمم. ما كانش تحدي deuxième. والله ما انا نخمم فيه، انا نخمم est-ce que ايه ولا لا. تحدي ال deuxième، واش رايكم جماعه؟ او قاعد دركم يدير فيهم يا جماعه. لا لا، تحدي ال deuxième لعبوا جوله انا contre ك، جوله تيك توك. وش نربحوا فيها جوله تيك توك؟ لعبوا جوله تيك توك. اها. malgré شوف يعني ب compte جديد ومش نتفرجوا بزاف. لعبوا جوله تيك توك. تربحي زوج جولات، مش جوله، جولتين. تربحي تدي iPhone. يلا يلا، تحدي en plein live دوك. وش رايكم؟ شكون يقدر؟ نقول لك وش نخير؟ يلا. انا جوله نفكر كنا يلا. انا جوله نفكر نهار الجوله اللي درت فيها تيك. ليكي بارطاجيونا ال live جماعه. شيروا لنا ال live. كيفاش يديروا ديك l'option تاع ما يعيطوش؟ واش من option؟ ديري ne pas déranger ولا bloquer، دير كيما انا دوكا واحد عيط لي بلوكيتو، دير. واو ما شاء الله. انا بلوكيتو، ما باليش شكون كاع. ولو كان تخسر صح، كنت خسري بصح، واش ديري؟ ندعي لك دعوه خير. لا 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 لا. هذه vrai ما كنا تمشيش. نخسر. هذه vrai ما تمشيش. كنا نخسر. انا عطيت، انا مديت لك حاجه واعره، قاعد جبتهم حاجه شغل، حاجه مليحه بزاف.